السلام عليكم ورحمة الله يا خوتي المغاربة. أنا هو بن بودوح محمد، كنوجه هذه الرسالة للمغاربة كاملين وجميع المسلمين اللي في العالم اللي كيخافوا الله وكيعبدوا الله. بن بودوح عمر الوالد ديالي الله يرحمه مسكين في هذا النهار الجمعة ويوسع عليه. علاش درت هذا الفيديو؟ الناس راه ما تيموتش شي واحد ويدير الفيديو. انا درت هذا الفيديو باش يعرفوا الناس الظلم اللي في المملكة المغربية، باش يعرفوا الناس الظلم اللي في المغرب. 22 عام 18 عام في الصحراء كيدافع على الصحراء المغربية، و22 عام مشدود عند بوليزاريو، 22 عام وبا مشدود عند بوليزاريو. ملي طلق السراح ديالو في 2000 جا باش يرتاح مع ولادو، داكشي اللي بقى ليه في عمرو. من 2000 والوالد ديالي كيتعذب مسكين، من 2000 عباد الله الى حد اليوم فاش مات هو تيتعذب. شكون كيعذبو؟ ماشي بوليزاريو، ماشي اليهود، خوتو المغاربة، خوتو المغاربة اللي في المغرب كيعذبوه. طلق في 2000 وعطاه محمد السادس التعويضات ديالو، كانوا كيعطيونا النص ديال ال mandat وتيخليو ليه النص، وعطاه المحاسبة ديالو ولقى ولادو كبروا ما قراو وما خدامينش. علاش ما قريناش؟ لان كانوا كيخلصونا كيعطيونا 9000 ريال، ها الوراق عندنا بازالين بستة بسبعة بينا يا عباد الله، خمسة والوالدة وجدي وجدتي، 9000 ريال باش نعيشو وما قريناش، ما لقيناش باش نشريو الكتوبه، ما قريناش باش نتكساو، وخرجنا كنخدمو عند عباد الله. فاش خرج الوالد ديالي وشد هذوك التعويضات ديالو وكرا لينا واحد المشروع، دا لينا واحد المشروع قهوة كراها لينا من ناس نافذين في المغرب، ولاد برقية، وخسر فيها 14 مليون من 2003 الى 2011. من بغاو يخرجوا لنا هاد الناس صيفطوا لنا العصابة، ما بغيناش نخرجوا، صيفطوا لنا صحاب الضريبة بغاو يبيعوا لنا الدوزان اللي بسميتنا، ما بغيناش نخرجوا. مشاو اتفقوا مع عبد الصمد عرشان وحيدوا لنا الرخصة بدون قانون. وجا عندي ال commissaire مولود شي حاجة بالريان ولا مولود امغار ولا ما عرفتش، والقايد عبد اللطيف قال لك تسدوا القهوة، الا ما سديتوش غادي نديروا لكم المحضر، غندير لك المحضر وغندير لك سبيتي الملك وسبيتينا وتمشي للحبس. كنشوف تعيت وسديت عباد الله بدون قانون. من 2011 وانا تنشكي، من 2011 وانا هز اللافتة والترازه فوق راسي تيفلت بحال الحمق. اي بيرو مشينا قبل ما نهز الترازه وندير اللافتة، اي بيرو مشينا للرباط كيقول لك سير بحالك، ما تصور والو من ولاد برقية وعرشان. برقية رئيس الجهة وفي القصر الملكي ومجوج المربيه اللي ربات محمد السادس. ملي تيقولوا للوالد ديالي مسكين هكاك هو طاح فيه السكر، طاح فيه السكر وبدا تيعاني، جا من البوليزاريو ما فيه لا سكر لا والو. العدو ديالنا، العدو اللي تحاربنا معاه وقتل فيهم الناس وما طاحش فيه السكر حتى التحق بالارض الوطن المملكة المغربية اللي فيها امير المؤمنين جلاله الملك محمد السادس، وفيها الظلم وفيها العذاب. الجزائر وبوليزاريو اللي ما فيهمش امير المؤمنين ما داروش للوالد هادشي اللي داروا ليه في عند امير المؤمنين. وطاح فيه السكر مسكين وجالس في الدار وانا كناضل في تيفلت، وفي اخر مطاف ما بغاوش يعطوني حقي، وطلعت لل réseau دوزت فيه 20 يوم ما بين ليل ونهار، العالم كامل كيهضر معنا، واتصالات قطعت لنا الخط من شافوا الناس في ميريكان والمانيا وبلجيكا كيهضروا معنا في الخط ديال الاتصالات وقطعوا لنا الخط. هذا هو السبب ديال الوالد ديالي، ديال المامات ديالو. هما الوالد ديالي جا من البوليزاريو صحيح، الوالد جا من البوليزاريو صحيح يا عباد الله، من بلاد العدو والتكرفيس والجوع وجا صحيح حتى التحق بلاد ديال امير المؤمنين، بلاد الظلم والحقاره، بلاد الظلم والحقاره هذه اللي كتقولوا كيحكمها امير المؤمنين. ما كاين في هذه البلاد لا امير المؤمنين لا والو، اللي عنده النفوذ وعنده الفلوس. وعنده السلطة كياكل الضعيف. ها بلاد الظلم، بلاد الكفار، ها هي المغرب. عذبوا الوالد وداو ليه رزقو وسدوا ليه المشروع اللي دار لولادو بالتعويضات ديال جبر الضرر ديال بوليزاريو. ها بلاد الظلم، هذه هي المغرب ديال بلاد الظلم. ودابا منين نزلنا من ال réseau، الباشا الدوابي هو السبب. الباشا الدوابي لعنة الله عليك، انت هو السبب. كنتي كتقمع الوالد ديالي من 2011، وانت كنتي كتقمع الوالد ديالي حتى مات مسكين. دابا بالسبب ديالك طاح فيه السكور، يا العامل ديال الخميسات، يا السلطة ديال الخميسات، يا الداخلية ديال الرباط، كيمشي عندهم وتيقمعهم، كيقولوا لي سير بحال عمي الحاج ما نشدوش منك الشكاية، لان ولد برقية رئيس الجهة وفي القصر الملكي ومجوج المربيه اللي ربات امير المؤمنين. امير المؤمنين بلاد الظلم والعار هي في المغرب، ماشي في اسرائيل. ها اسرائيل عندنا هنا، ها اليهود عباد الله، ها اللي كتقولوا القدس، بات القدس. حرروا غا هاد البلاد من هاد الشفاره. ما عمر برقية وعرشها يتحاسبوا على البقاع والاملاك اللي داو لعباد الله وتيقتلوا الناس. ها هما الشفاره هنا، الشفاره هما في المغرب، الشفاره هما كل شفار حاطينه في المدينة كدير رزق عباد الله. تحية للمناضلين والتحيه للناس اللي في الحبس، اللي في الظلم. الناس اللي في الحبس ما دايرين والو في الحبس، والناس اللي تيسرقوا عباد الله كيتساراو بكاتكاتات وكيديو البلاد لعباد الله والبقاع. دعيتكم لله يا برقية، يا عرشان، يا الباشا الدوابي، يا القوية ديال تفلت، يا العمال ديال الاقليم المغرب، يا المغرب. دعيتكم الله ودعيت الملك محمد السادس، كندعيك لله على هاد الشفاره اللي حط في المدن كيديو رزق عباد الله. واش هذا هو الراجل، المصير ديال الراجل اللي جا من البوليزاريو 18 عام في الصحراء كيتعذب في الصحراء، كيدافع على الارض الصحراء، و22 عام هو مفروق مع ولادو، ومني جا باش يرتاح مع ولادو والشفاره اللي مع الملك داو ليه رزقه. واش هذا من كرا عباد الله؟ واش هذا ظلم؟ حشومه عليكم، حشومه عليكم. المحكمة ديالهم، السبيطار ديالهم، العمالة ديالهم، المحافظة ديالهم، المقدمين كيخدموا ديالهم، كلشي ديالهم. فين غادي تشكي؟ فين غادي تشكي؟ هادوك اللي في القصر مع الملك ديالهم كيف مشكل وكيعيطوا للقصر، ولا القصر كيعيط للعماله، العمالة كتعيط للمحكمة. شوف بشحال ديال الدواسه ديال برقية في المحكمة داو رزق عباد الله. باش يحشوما عليكم، باش يحشوما عليكم. يا تحية نضالية الاحرار والحرائر ديال المملكة المغربية والمناضلين والمناضلات. كان الله بيناتنا. نسيتو راسكم، غادي تموتوا وغادي تحاسبوا ليه. غا الفلوس غا جمع. طلعت لل réseau ودوزت فيه 20 يوم في الشتاء والبرد، عاطيني 2 ريال. حسن بن طامو البقعة من 92 مسكين تيناضل، وهبوها ليه صدقه. محمد طويل دابا البقعة ديالو 15 هكتار ديال ورثة عبد الوهاب الكريم داروا فيها السبيطار والالعاب والجردة للدراري، هزهم الماء، عاطينهم 5 المليون فرقوها. صحاب الخميس 144 بقعة تتفلاو عليهم. في بلاد الخميس طلعنا من ال réseau. الناس ديال الحسيمه كيطلبوا المستشفى داوهم للحبس. ها الناس ديال الحسيمه دابا كتقولوا انفصاليين، ما هازينش الراية ديال المغرب وما هازينش الصورة ديال الملك. وبودح محمد 5 سنوات والصورة ديال الملك فوق راسي، 5 سنوات وانا معلق الراية. ولا فيتا كنمشي قدام البرلمان 43 من راس تنجدو بك يا مولاي، اش درتو ليا؟ درتي الصورة ديال الملك ما تصور والو، درتي الراية ديال المغرب ما تصور والو، درتي الراية ديال اليهود ما تصور والو، درتي الراية ديال السلوح ما تصور والو مع هاد الشفرات في المغرب. لعنة الله عليكم يوم الدين. يا كرش الحرام، تعيشوا ولادكم بالحرام. يا برقية، يا عرشان، يا المفترسين، يا الجلاد، يا الكافر بالله. برقية كنتي كتبيع غا الفكرون وليتي لاباس عليك. ما ننساهاش فيك يا برقية، يا الخانز، يا الشفار، يا الطلاب.